السلام عليكم طلبتنا الأعزاء. موضوعنا اليوم حيكون عن البروجنوسيس. طبعا المحاضرة was prepared by دكتورة آلاء عمران and the presentation would be by me. So we need to understand what does the term determination of prognosis mean. At first, the definition of prognosis is the prediction of the course, duration and the outcome of a disease. حتى أقدر أوصل للبروجنوسيس إحنا أخذنا قبل هالمحاضرة السابقة كانت عن الدايجنوزز، لأنه البروجنوسيس هو التوقع مال الأوتكم مال التريتمنت مالتنا. فالخطوة الأولى كانت إنه إحنا نسوي الدايجنوزز الصحيح حتى أقدر أكون قادر على أن أتوقع هل الكورس مال العلاج مالتي صحيح أو الديوريشن اللي أنا أحتاجها لعلاج هاي الحالة. So as a definition البروجنوسيس هو عبارة عن prediction، يعني توقع of the course، يعني نمط المرض وسياقه ومساره والديوريشن مالته والoutcome of the disease. هذا كله based on the pathogenesis of the disease and the presence of risk factors. يعني أنا من أقول pathogenesis of disease مثلا بالبيريودونتكس من حقول البروجنوسيس مال البيريودونتايتس مو مثل الجنجيفايتس، الباثوجينيسيس مالته أكو اختلاف به. إضافة إلى هذا الريسك فاكتورز، مثلا شخص عنده diabetes ححطه ببالي كعامل ممكن يأثر لي على outcome مال treatment. So it is established after the diagnosis is made and before the treatment plan is established. إذن أكو في التسلسل معين لازم نبدأ به اللي هو diagnosis، proper diagnosis طبعا، والdiagnosis الصحيح معاها خطة علاج صحيحة. لأن بدينا الخطوة الأولى خطأ معناها treatment plan حتكون خاطئة، بعدها البروجنوسيس وبالنهاية treatment plan. ولكن البروجنوسيس بأنواع. من نبدأ نقسمها، هي تعتمد أيضا على البيشنت وعلى الريسك فاكتورز اللي موجودة عنده واللوكال فاكتورز اللي موجودة. فعندنا الأكسلنت prognosis which means there is no bone loss, excellent gingival condition, good patient cooperation and no systemic or environmental factors. يعني هذا الشخص الممتاز اللي ما عنده أي مشاكل أتوقع ممكن يسبب لي مشاكل بالعلاج. الجود prognosis الجيد means one or more of the following. طلاب هاي انتبهوا عليها، ممكن تكون أسئلة يعني تجيكم من خلال فهمكم للمادة، ممكن تجي بصيغة MCQ أو فراغات، يعني أكيد مو تعداد، ولكن لازم تفهمون كل مصطلح إيش يعني أو إيش يشتمل من حالات. So a good prognosis means one or more of the following: adequate remaining bone support. لاحظ بالأولى بالexcellent قلنا ماكو أي bone loss، يعني البون طبيعي ممتاز على حاله، لكن good يعني adequate remaining bone، يعني البون اللي عندي هو جيد وجيد للسبورت and adequate possibility to control the etiological factors and establish a maintainable dentition. يعني انه انا اقدر بسهولة اتعامل ويا اللوكال فاكتورز ممكن تكون مسببة للديزيز and adequate patient cooperation. لاحظوا دائما مسألة البيشنت cooperation، التزام المريض جدا مهم بالعلاج، جدا مهم انه انا اتوقع لي قدام شلون حتكون الاوتكم، لانه اذا البيشنت كان غير ملتزم حتى وان حصلنا نتيجة ممتازة اليوم، لكن بعد أسبوع بعد شهر بعد سنة حتكون الموضوع كومبرومايز، لأنه أني لازم يكون أكو بيشنت يسوي لي كنترول على البلاك والبكتيريا اللي ممكن تتكون عند أي إنسان بالصورة الطبيعية. إضافة إلى هذا no systemic or environmental factors or well controlled systemic factors. يعني في كثير من الدراسات تذكر مثلا مريض الديابيتيز، مريض السكري، إذا كان well controlled أنت تقدر تتعامل وياه كأنه هو شخص طبيعي بتريتمنت بلان. Fair prognosis means one or more of the following conditions. less بينها سننزل شوية less than adequate remaining bone support, some tooth mobility, grade 1 furcation, adequate maintenance possible and acceptable patient cooperation with the presence of limited systemic environmental factors. لاحظوا احنا بدنا نبدأ نقول one or more of the following، يعني مو الشخص إلا عنده كل هاي الأشياء يلا نقول هو fair prognosis، ولكن إذا كان عندنا لنفرض 3 عوامل بهالوضع هذا حنقول هذا fair prognosis. طيب poor prognosis means one or more of the following: moderate to advanced bone loss. التوث موبيليتي صعدت، كنا قلنا بالفير prognosis grade 1 هذا أقصى حتى نعتبره fair، بس من تشوف إنه صار لك grade 2 و grade 2 furcation همينة لا، احنا راح نحاول البروجنوسيس مالتنا difficult to maintain areas and or doubtful patient. doubtful يعني دا أشك بالpatient cooperation.
presence of systemic or environmental factors، ما معناه إنه حتى اللوكال factors هي داخلة ضمن الموضوع. طيب ال questionable prognosis يعني إنه أنا يعني أشك بالبروجنوسيس إنه حتمشي الخطة العلاجية مالتي ويا هكذا patient means one or more of the following: advanced bone loss, grade 2 and grade 3 furcation involvement, tooth mobility, inaccessible areas, the presence of systemic or environmental factors. بنوصلنا لهالمرحلة يعني أساسا أشك إنه أنا حشوف أي نوع من النتائج المقبولة بالنسبة للمريض. The provisional prognosis allows the clinician to initiate the treatment of teeth that have doubtful outlook in the hope that a favorable response may tip the balance and allow the teeth to be retained. هنا بهالحالة نقول أكو فد provisional prognosis يعني فد شيء مؤقت بهالمرحلة هذا عندي prognosis، خلي أشوف إذا أنا أقدر إنه أحول حالة بعض الأسنان اللي هي doubtful أني شاك بيها. مثلا احنا أبسط شيء مرات نقول إنه هذا التوث يرهم له إندو لو إلا إكزو، هذا مو فد شيء أنت doubtful أنت شاك بيه. نفس الحالة بالنسبة للبريودونتكس، هاي الموبيليتي أقدر أسيطر عليها، أقدر أسوي سبلنتينج لو هو هذا التوث هوبلس. طبعا تاخذون هواية فاكتورز، بعض الأسنان ممكن أنت تسوي كونسلتيشن ويا البروستودونتك، تاخذ من البروستودونتك إنه هل أني هذا التوث حنحتاجه على مود نوفر له partial denture مثلا، لأن تعرفون مرات patient البريو يكون فاقد بون هواية بحيث حتى الامبلانتس ما حتكون نافعة أو ناجحة إلا، أو مرات أخرى عمر المريض يكون كلش old و systemic factors عنده هواية، ما راح تكون توقعنا إنه الإمبلانت تكون ناجحة بالنسبة إله. ومرات حتى أسباب أبسط يجوز المريض يقول إنه أنا ما أقدر أسوي implants كاملة لكل الأورال كافيتي، I can't afford it financially، فلازم نفكر بحلول أخرى. فنحاول نشوف شنو الأسنان اللي وضعها مشكوك بها، هل ممكن أن نحسنها إلى positive prognosis good prognosis or not. أكو عندنا ال overall prognosis وأكو ال individual. مرات أنت عندك مشكلة كلش محدودة بسن واحد، ومرات لا ال overall أنا أخذ ال oral cavity كله. طبعا إحنا من نتكلم بصورة عامة لازم ناخذ بنظر الاعتبار أولا ال overall. So the overall prognosis means the overall factor that can influence one or all the prognosis include the patient age, the current severity of the disease, the systemic factors, the smoking، لأن السموكينج حتى يأثر على circulation، the blood supply, the presence of plaque and calculus and other local factors, the patient compliance يعني همية patient cooperation and prosthetic possibilities مثل ما ذكرنا قبل شوي. عندنا ال individual tooth prognosis. The prognosis for individual teeth is determined after the overall prognosis. يعني شو هسه ذكرت قبل شوي إنه هذا التوث أبقيله أسوي له إكزو، أنت شوف ال overall prognosis مالتك شنو وضعه، بعدين نقدر نحدد كل individual tooth إذا كان يستحق إنه ننطيه chance ثانية أو لا. طيب عندكم هذه determination of prognosis، فالجدول بسيط نحاول بس إنه تستعرضون بالفاكتورز in general. مثلا يقول ال overall clinical factors مثل الكيس شيت تتذكروا، احنا مو ناخذ البيشنت ايج ونشوف السيفيريتي ونشوف ايش قد عنده بلاك كنترول ونسوي له اورال هايجين انستراكشن وموتيفيشن عمود نحسن الكومبلاينس مالته. ايضا ننظر للسيستميك والانفيرمنتال فاكتورز بما معناه السموكينج، الديزيز كونديشن، اكو جينيتيك فاكتورز، اكو ستريس، هذا معناتها انفيرمنتال، يعني هي هاي قصدنا الانفيرمنتال والسيستميك بيها. اللوكال فاكتورز اللي هي تخص الاسنان سبيسيفيكلي مثل تجمع البلاك والكالكولاس، مثل إذا عندك tooth mobility، والبروستاتيك والريستوراتيف فاكتورز أو considerations، إذا كان هذا التوث abutment أو لا، إذا كان بي كاريز إلى درجة إنه هو unrestorable فممكن إنه ناخذ القرار الديسيجن النهائي ب non vital، أكو بي root resorption or not. هاي كلها فاكتورز ممكن واحد تأثر على البروجنوسيس مالته. عندنا ال overall clinical factors هاي اللي ذكرناها، حنحاول ندخل في بعض منها مثل patient age. اكو في الحالة دائما تذكرها بعض الكتب، انت اذا جاك two patients، واحد شاب خلينا نقول عمره 25 سنة وواحد عمره 65 سنة واثنيناتهم عندهم نفس الليفل of periodontal destruction، منو حيكون البروجنوسيس مالته افضل؟ طبعا الجواب البروجنوسيس الافضل للشخص الكبير بالعمر. حتقولون ليش غريبة هاي الحالة؟ التفسير للموضوع انه انت الشخص اللي ابو 25 سنة
من كمية الدمار اللي صايرة عنده بالبريودونشيوم مساوية لأبو 65، لعد هو من حيوصل 65 شو حتكون وضعية عنده. تمام، وصلت الفكرة؟ بما معناه انه هذا الشخص بال25 هو احسن حالاته من ناحية الاميون ريسبونس مالته، والمفروض البيشنت كوبريشن يكون عنده عالي، وكان البريدنتال ديستركشن عنده هالشكل. اذا معناها نوع الديزيز اللي عنده اجريسيف فورم، ومعناها انه توقعي للمستقبل مالته حيكون بور، مو مثل الشخص اللي من وصل لل65 يلا صار عنده هالمستوى من الديستركشن، نقول يعني خلال خلينا نقول 40 سنة كان الديزيز اكتيفيتي مالته، او خلال 25 سنة. لكن ابو ال25 ديزيز اكتيفيتي مالته كانت سريعة وكانت اجريسيف الى درجة انه نقول البروجنوسيس مالته حيكون بور. عندكم الديزيز سيفيريتي، دائما حطوا بالكم نعتمد بالبروجنوسيس وبالقياسات على الكلينيكال اتاتشمنت لوس وليس على البوكيت ديبث، لأن البوكيت ديبث أكو باعتمادية على السوفت تشو، والسوفت تشو دائما متغير، بينما الكلينيكال اتاتشمنت لوس لأنه يبدأ قياسه من السيمنتو انامل جنكشن وإلى أعمق نقطة داخل البوكيت، في القياس مالته يكون أوضح والديترمينيشن مال البروجنوسيس أفضل. فنعتمد على clinical attachment loss من ناحية ال disease severity، ومن ناحية in general انه انا شلون اشوف اكو عندي gain or loss بالsoft tissue measurements. عندنا ايضا the type of defect to be determined. The prognosis for horizontal bone loss depends on the height of the existing bone. اكو عندنا احنا horizontal واكو عندنا vertical bone loss. in general ال horizontal bone loss ايضا لازم نقارن شقد ال existing bone شقد بقى. هاي الحالة انتو شايفيها عند الاشخاص الكبار بالعمر اللي يجيكم الانتيريور segment كله تشوفوها الروتس مال اللور incisors exposed. الهوريزونتال صعب العلاج بيه، ليش؟ لأنه أنت ما عندك فد ريتنشن اريا حتى تحط بيها البون جرافت مثلا، إضافة إلى هذا المنطقة مال الديستركشن تكون واسعة وممتدة وما عندك سبورت اوف بون من جانب ميجيال أو ديستال، فحتكون البروجنوسيس مالته بور أكثر. طبعا هنا شوفوا لاحظوا هذا المخطط يشوفك انه انت من حتى من عندنا المناطق مال السيرفيسز اللي يصير بيها بون لوس غير متساوية، هذا هم لازم ناخذه into consideration، لانه اكو نقطة الدوران مال التوث وين حتكون اوطى لو حتكون اعلى. هاي الامور حتأثر لي على التوزيع مال البريودونشيا مال الفورسز على البريودونشيا واحتمالية الديفلوبمنت اوف توث موبيليتي. بالنسبة للبلاك كنترول، bacterial plaque is the primary etiological factor associated with periodontal disease. هاي دائما يجيكم أسئلة، تجيكم بالعمل، تجيكم فراغات أو تجيكم MCQ. The primary etiological factor for periodontal disease هو منو؟ هو البلاك. ودور الكالكولس شنو؟ الكالكولس هو retentive factor for the plaque. Therefore, effective removal of plaque on daily basis by the patient is critical for the success of periodontal treatment. أي إنه أنا بما إنه أعرف إنه البلاك هو المسبب الأساسي لكل أمراض البريودونشيوم، ولأنه البلاك يتكون يوميا، أرجع أقول ليش صار patient cooperation جدا مهم. ما معقولة هو البيشنت حيجيك يومين عمود أنت تشيل البلاك كطبيب، مو صحيح؟ فلازم يكون البيشنت هو المتعاون، هو اللي يشيل المسبب مال المرض حتى ينجح البروجنوسيس، حتى ينجح التريتمنت بلان مالتي. ما معقوله يومين الطبيب لازم يشيل البلاك، والطبيب من يدخل بروفيشنال يشيل بلاك وكالكولاس، الحفاظ عليها انه ما يرجع مره ثانيه يتكون يكون من خلال الديلي براشنج. So the patient compliance and cooperation. The prognosis for patient with gingival and periodontal disease is very dependent on the patient attitude and the desire to retain the natural teeth. يعني احنا في كثير من الأحيان نستخدم وياهم أساليب إنه نشوفه إنه ترى التوث الطبيعي من تفقده ما راح تقدر تحصل نفس المواصفات بالأسنان المصنعة أكيد، خاصة أنتوا تحاولون هسه بهالوقت هذا من الناس قامت تسمع أكو الزراعة وأكو الجسور المتعددة وغيرها صحيح، ورفت لنا حلول ممتازة، ولكن البيشنت من أكو مجال بعد بأسنان الطبيعية نحافظ عليها، لازم نوضح له أن ترى السن الطبيعي ما يتعوض. قد يكون هذا الشيء يغير من الاتيتود مالته، يعني يغير من تصرفه وفهمه لأهمية الحفاظ على الأسنان وأهمية البراشنج. Now the systemic and environmental factors اللي هي حنذكرها حاليا، يعني تشمل لك smoking, genetic factors, diabetes. طيب smoking, the patient should be informed that smoking affects
not only the severity of the periodontal destruction but also the potential for healing of the periodontal tissues. يعني السموكينج ليش انه مو بس يأثر بس على يسبب لك ديستراكشن، لا يأثر على الهيلينج المشكلة همينة، بحيث احنا بنريد نسوي روت بليننج، بنريد نسوي سيرجري. يقول لك البيشنت اذا يكون اكثر من 10 سجائر يوميا حيكون الهيلينج كاباسيتي مالته كومبرومايز، حتكون شوية اقل، وهكذا تزداد الهيلينج كل ما ازداد عدد استهلاكه للسيجارتس daily. As a result, patients who smoke do not respond as well to the conventional periodontal therapy as compared to patients who have never smoked. The patient's systemic background. Now, for the systemic conditions that the patient may suffer from. The patient's systemic background affects the overall prognosis in several ways. For example, the prevalence and severity of periodontitis is higher in patients with type 1 and type 2 diabetes than those without the diabetes, and the level of control is a very important factor in this relationship. ذكرنا احنا قبل شوية الكنترول يصيرون تقريبا طبيعيين الوضعية عندهم، والهيلينج كاباسيتي عندهم تكون ممتازة. Well-controlled diabetics with slight to moderate periodontitis who comply with their recommended periodontal treatment should have good prognosis. لاحظ ماكو excellent لأن هو عنده systemic factor ولكن under control، فهاي دول ركزوا لي عليها. كانت من الأشياء اللي تجي حتى من سابقا كانت بالامتحانات الوزارية، إذا كان well controlled with slight to moderate مو severe البيريودنتال destruction أو البيريودنتايتس عنده. ولاحظ حط لك أيضا شغلة لوخ comply with the recommended periodontal treatment، هذا يعني comply يعني cooperative patient، فهي كلها إذا أخذتها بنظر الاعتبار حيكون good prognosis. The conditions that limit the patient performance of oral procedures. يعني أكو بعض الحالات المرضية تخلي البيشنت غير قادر على أن يؤدي البرشنج بصورة طبيعية، مثل الشلل الرعاشي Parkinson's disease. This condition adversely affect the prognosis. حتى نحل هاي المشكلة طلعت عندنا الأوتوميتد أورال هايجين ديفايسز اللي هي إلكتريك براش، لأنه حتسهل على المريض إنه هو بس حيخلي البراش على الأسنان بدون ما يضطر إنه هو يسوي الحركات الفعالة اللي المفروض تكون كافية لإزالة البلاك. Now, for the genetic factors, the periodontal disease represent a complex interaction between microbial challenge and the host immune response, both of which can be influenced by environmental factors such as smoking, for example. The genetic factor may play an important role in determining the nature of the host response. إذا جينا نناقش موضوع الجينيتك فاكتور، وين حيكون أكثر شيء؟ بالهوست ريسبونس، بالإميون ريسبونس مالتنا إحنا، واللي هذا الموضوع موجود بكافة الأمراض. ليش فلان مرض يظهر عند هذا الشخص وما يظهر عند هذا؟ ومرات أكو عائلة معينة تظهر عندهم أمراض أكثر من غيرهم، أكيد الجينيتك فاكتور هو حيكون. The genetic polymorphism يعني تعدد الأشكال اللي تصير بالانترلوكين 1 gene resulting in increased production of interleukin 1 beta which have been associated with increased risk for severe and generalized chronic periodontitis. الانترلوكينز اللي هي عبارة عن chemicals يفرزها جسمنا حتى تحفز النظام المناعي وتشتغل وياه، بس إلها تأثيرات أخرى. مو هي الانترلوكينز من تحفز immune response، وإحنا نعرف مرات الإيميون ريسبونس مثل ما يقولون ياكل الأخضر واليابس، يقوم يدمر الخلايا اللي خلال الديزيز بروسس اللي موجودة. فالانترلوكين 1 بيتا شافوا أنه يكون نسبته صاعدة دائما ويا الأشخاص اللي عندهم generalized and chronic periodontitis. Genetic factors can also appear to influence the serum IgG2 الانتيبودي تايتر and the expression of Fc gamma R2 receptors on neutrophils. أنا ما لكم تحفظون هاي التفاصيل، ولكن أنتم بس تعرفون إنه أكو effect على النيوتروفيلز فقط. الإفكت على النيوتروفيل can be significant in aggressive periodontitis، لأنه النيوتروفيلز هي من أولى الخلايا المناعية بالاستجابة، فإذا كان بها خلل معناها ممكن إنه الميكروبيال تشالنج يتقدم بدون ما نقدر نسيطر عليه. نيجي بالنسبة للوكال فاكتورز مثل البلاك والكالكولاس والريستوريشنز. أكيد عرفنا إنه البلاك والكالكولاس هم يمثلوا لك البلاك الإيتيولوجيكال فاكتور، والكالكولاس يسوي روتيشن للبلاك. The subgingival restorations. The subgingival margins can contribute to increased plaque accumulation and increased inflammation
with bone loss when compared to the supragingival margins. subgingival margins عندنا بيها شغلتين أساسية. الأولى إنه هي ممكن تسوي plaque retention بيش ما حدا ينظف المنطقة جيد. الشغلة الثانية مرات السبجنجيفال restorations ممكن تتجاوز على البيولوجيكال width، المنطقة الطبيعية اللي المفروض تكون بعيدة عن البون، فمن تتجاوز عليها حتحفز inflammatory responses. هاي المعلومات اللي أنا دا أذكرها هسه ما مطلوب من عندكم خلال هالمحاضرة هذه، ولكن بس تفهمون أكثر. اللي أطلبه من عندكم هو بس اللي أنا أنزل لكم إياه بصيغة محاضرة رسمية فقط. Furthermore, discrepancy in these margins يعني overhangs can negatively impact the periodontium. And the subgingival margin has poorer prognosis than a tooth with well-controlled and supragingival margins. إذا من نسألكم منه الأفضل أكيد حنقول الsupragingival و well contoured أيضا، يعني مو تكون بها overhang parts. The anatomical factors عندكم anatomical factors that can predispose the periodontium to disease and therefore they affect the prognosis. مثلا عندنا short tapered roots with large or thin crowns and the cervical enamel projections and enamel pearls. هاي كلها والintermediate bifurcation والroot concavities والdevelopmental grooves. هاي عدة شغلات اللي هي بطبيعة السن نفسه، وهاي الأمور تفرق. يعني ممكن تشوفها قسم أنت تكون موجودة بالانتيرير مو بالبوستيرير، ممكن يصير فد abnormality موجودة عند شخص وموجودة عند ثاني، ولكن هي anatomical factor لأنه هي أساسا موجودة بالاناتومي مال الشخص. Prognosis is poor for teeth with short tapered roots and large crowns. ليش؟ لأنه أكو disappropriate proportion، زين، فيسموه disproportionate crown to root ratio، يعني نسبة تناسق الاثنين ويا الروت تكون خاطئة. So the reduced root surface available for periodontal support and the periodontium can be more susceptible to injury by occlusal forces. بهالحالة التوث ما حيتحمل occlusal forces حتى وإن كانت الفورس طبيعية، فنتوقع حيصير بعدها periodontal destruction. عندكم cervical enamel projections هي عبارة عن ectopic extensions of enamel that extend beyond the normal contour of the cemento-enamel junction، يعني فد زوائد كأنه طالعة من الانامل. إذا توصل للفوركيشن area ممكن نلقاها كلش هواي بالبكال surfaces مال maxillary teeth. بالنسبة للانامل pearls they are larger round deposits of enamel that can be located in the forcation or on other areas on the surface. Intermediate bifurcation ridge is described in about 73% of mandibular first molars crossing from the mesial to the distal root. هاي من الوصف ما أريده من عندكم، بس القصد من هاي كلها أنه أكو عندك factors ممكن تجي أساسا من طبيعة التوث نفسه حتأدي لك إلى periodontal destruction. طيب scaling with root planing is fundamental يعني أساسي in the periodontal therapy and the anatomical factors that decrease the efficiency of this procedure can have a negative impact on the progress أو on the prognosis عفوا. هاي النقطة اللي نشرح بيها إنه إحنا ليش ذكرنا هاي العوامل اللي قبلها. أوكي، وإذا أكو شخص عنده enamel pearl هاي الأمور أولا حتخلي البلاك accumulation يصير أعلى عنده. ثانيا حتى وإن تدخلنا بالconventional periodontal therapy حيكون أصعب الريموفال والحفاظ عليها. عندنا أيضا الروت concavities they can be exposed through the loss of attachment، يعني كل ما يصير loss of attachment أكثر حيصير exposure بالروت، فحتظهر لك مالت الروت concavities نفسها. مرات shallow fluting deep depressions يصير they appear more أكثر شي حتكون واضحة بالmaxillary first premolars and the mesial-buccal root of the maxillary first molars. These concavities increase the attachment area and produce root shape that may be resistant to torque forces. While other anatomical considerations that present accessibility problems، يعني هل أكو شغلات أخرى يعني تمثل مشكلة إنه أنا ما أقدر أوصل للتوث بسببها، مثل developmental grooves, root proximity and the forcation involvement. هاي كلها حتمثل لكم أماكن. لاحظوا هنا هاي الفوركيشن involvement من يصير هنا حتكون صعب إزالة البلاك والكالكولس من عنده على البيشنت وعلى الدنتست. Now for the tooth mobility, the principal causes of tooth mobility are the loss of alveolar bone,
inflammatory changes in the periodontal ligament and the trauma from occlusion. إذا حاولنا نحدد العوامل الأساسية ممكن تسبب التوث موبيليتي، وقلنا لازم أول مرة نسوي diagnosis صحيح عنها حتى نفهم السبب الأساسي للموضوع ونقدر نمشي بالخطة العلاجية الصحيحة. Tooth mobility caused by inflammation and trauma from occlusion may be correctable. However, tooth mobility resulting from loss of bone is not likely to be corrected. منطقيا منو اللي حيكون أصعب تصحيحها؟ اللي يصير بسبب loss of bone، لأن هو tooth support منين جاي من البون نفسه، فإذا فقدنا دعم مال البون ما راح يكون عندنا البروجنوسيس جيد. The prosthetics أو restorative factors the overall prognosis require general consideration of the bone levels، واللي ممكن يكون evaluation radiograph، وأيضا clinical لازم تسوون evaluation and the attachment levels هاي لازم هتكون determined clinically to establish whether there is enough teeth to be saved or to provide a functional anesthetic dentition or to serve as abutment. يعني مثل ما ذكرنا بداية المحاضرة حيكون هذا تحديد مصير الأسنان، وهل ممكن نستخدمها as abutment، هل ممكن يكون لها فائدة إذا بقيناها أو لا. Now, is there a relationship between prognosis and diagnosis? Factors such as the age, the severity of the disease, the genetic susceptibility, and the presence of any systemic disease are the important criteria in the diagnosis of the condition and in developing the prognosis. يعني هل أكو حلقة وصل بين الدياجنوزز والبروجنوسيس؟ طبعا، لأنه كل هاي الفاكتورز هي تأثر لك على الدياجنوز تأثر لك على البروجنوسيس أيضا. طيب، البروجنوسيس for patient with gingival diseases، الجنجيفايتس بصورة عامة أكو عندنا أنواع أساسية من عنده وأخذتوها بالمرحلة الرابعة. أكو عندنا الجنجيفايتس associated with dental plaque only، هذا يكون reversible disease بده يتكون بسبب تجمع البلاك البكتيريال بلاك، فأكيد نتوقع إذا شلنا البلاك حتكون الاستجابة أفضل، خاصة إذا ما عندنا أي أمراض مناعية وما عندنا أي systemic factors داخلة بالموضوع. ولاحظوا احنا بدنا نتكلم بالديزيز اللي اسمه جنجيفايتس، أي إنه هي حالة reversible، فأكيد البروجنوسيس مالتها يكون good. Plaque induced gingival disease modified by systemic factors، هنا عندك هو gingival disease بس أكو وياه systemic factor. مثلا inflammatory response to bacterial plaque at the gingival margin can be affected or influenced by systemic factors. أكيد inflammatory response يعني ردة الفعل اللي هي الانفلاميشن أكيد حتتأثر بعوامل systemic، مثلا endocrine related changes associated with puberty, menstruation, pregnancy, diabetes, any presence of blood secretion diseases. هاي كل هالفاكتورز ممكن تأثر لك على طريقة الانفلاميشن اللي يصير بيها الديزيز. Therefore, the long-term prognosis for this patient depend not only on the control of bacterial plaque but also the control of systemic factors. يعني بالحالة الأولى من كان gingival disease والdental plaque only احنا سيطرنا بس على البلاك وكانت عندنا prognosis جيد، ولكن من اكو systemic factor لازم يكون الكنترول على شغلتين أساسية اللي هي dental plaque والsystemic condition. Now, if we have plaque-induced gingivitis modified by medications، هسه هو الجنجيفايتس اللي صاير العامل الآخر المؤثر عليه هو الأدوية اللي ممكن ياخذها البيشنت. لاحظوا احنا ايش نقول عامل مؤثر، يعني هو لازم اكو بلاك حتى يصير عندك جنجيفايتس، ولكن العوامل الأخرى associated with it حتزيد من السيفيريتي. The gingival diseases associated with medication include drug-influenced gingival enlargement often seen with phenytoin, cyclosporine, nifedipine. هذول مهمات الأدوية حفظوها، هاي أنواع الأدوية يسبب لكم gingival enlargement. In a drug-influenced gingival enlargement, the plaque control alone does not prevent the development of the lesion, so surgical intervention is necessary to correct it. يعني أنا ما أتوقع إنه بس إذا شلت البلاك حيروح الجنجيفال enlargement، أحتاج إنه أزيل أجزاء من عنده بالsurgical procedures مال البريو. Gingival disease modified by malnutrition, severe vitamin C deficiency. In early experimental vitamin C deficiency شافوا إنه ممكن
الفيتامين سي deficiency العالي، يعني انه واحد ما عنده الليفلز الطبيعية من الفيتامين سي، وهذا الشيء يصير مع سوء التغذية المال نيوتريشن، ممكن يأثر على الهيلينج كاباسيتي. طيب خلصنا البلاك انديوس جينجيفال ديزيزز، حنروح على النون بلاك انديوس. يعني مو بهالحالة الجينجيفال ديزيز او الليجن اللي طلع هو السبب مالته الرئيسي مو البلاك. The prognosis depends on elimination of the source of infectious agent. يعني مثلا إذا كان السورس فيرال تشيله، أو أنت الفيرال هو حياخذ الكورس مالته إلى أن يروح، تتوقع البروجنوسيس شنو؟ مثلا إذا كان السبب أكو dermatological disorder مثل الليكين بلانس والبنفيجوي بنفيكس vulgaris أو الإريثيما مالتيفورمي، كلها هذه عندها manifestation بالجنجي أو بالأورال كافيتي. طيب the prognosis for patient with periodontitis هسه صار عندنا عندنا الكرونيك وعندنا الاجريسيف تايب. الكرونيك هو اللي يصير على مدى من الزمن بعيد، بينما الاجريسيف حيكون كلش قوي يظهر بالاعمار الاصغر. طيب الكرونيك periodontitis هي عبارة عن slowly progressive disease associated with well known local environment factors. يعني well known local environment factors يعني عنده بلاكو كالكولاس واضحات. زين، هذا اتوقع عنده chronic periodontitis. slight to moderate periodontitis البروجنوسيس مالته يكون in general good and the inflammation can be removed and it can stay healthy and stable. Practicing the prognosis can be downgraded to fair or poor. أي إذا أني شفت إنه البيشنت بهالحالة هذه وياها صار عنده سموكينج أو صار عنده ديابيتيز، حنزل البروجنوسيس مالتين. أكو فد شي يقولك إنه أنت تقلل درجة البروجنوسيس من good إلى fair مثلا أو إلى poor ينزل إذا كان دخلت عوامل أخرى غير مساعدة بالموضوع. الأجريسيف periodontitis can present in localized or generalized form. يعتمد على percentage of the involved teeth. من الصفات الأساسية يكون عنده rapid attachment loss، يعني سريع جدا attachment loss والbone destruction in otherwise clinically healthy patient، يعني هو clinically ما عنده مشاكل أخرى healthy. طيب ليش يصير عنده هالقد attachment loss؟ بسبب انه عنده نوع عند periodontitis اللي هو يعرف بالaggressive، وبي familial aggregation، يعني حتشوفون بنفس العالة يظهر أكثر من حالة عندهم aggressive. والصفة الأخرى أيضا أنه ارتفاع نسبة بكتيريا الAA اللي هي Aggregatibacter أو اسمها السابق كان Actinobacillus Actinomycetum comitans، وبدرجة أقل جدا البرفورمانس gingivalis. These patients can present with phagocyte abnormalities. بعض العلماء حاولوا يفسرون إنه ليش هذولا عندهم العائلة هاي مثلا ظهر عندها أكثر من حالة aggressive periodontitis. قسم قالوا إنه هم عندهم مشكلة بالفاغوسايتس، الخلايا اللي تسوي فاغوسايتوسيس، ولهذا أو هذا الشيء مرتبط بخلل أحد الجينات. In general, aggressive periodontitis would have poor prognosis. Now, for the periodontitis as a manifestation of systemic disease, it can be of two categories: the kind of diseases or type of diseases that are associated with the hematological disorders مثل الأنيميا، اللوكيميا، النيوتروبينيا. These associated with genetic disorders such as familial and cyclic neutropenia, Down syndrome, Papillon-Lefèvre syndrome and hyperphosphatemia. ماكو داعي تحفظوها كلها، تاخذون مثالين حيكون جدا كافي. Although the primary etiological factor in periodontal disease is bacterial plaque, these patients also present with fair to poor prognosis. And also, the systemic factors can include hypophosphatemia, where the patient have decreased level of circulating alkaline phosphatase with severe alveolar bone loss, premature loss of deciduous teeth, and permanent teeth and connective tissue disorder. البروجنوسيس هالحالة أيضا يكون fair إلى poor. يا حالة اللي هي الهايبوفوسفاتيشيا. نيجي على necrotizing periodontal diseases. عندنا أكو necrotizing ulcerative gingivitis اللي يصير بالأشخاص اللي تكون عندهم، لاحظوا هو هذا شكله، يصير عندنا مناطق بها نكروسز اللي هي أماكن عين رصاصي، تآكل جدا واضح. نسميه necrotizing ulcerative gingivitis إذا ماكو involvement للبون والPDL. بس من يصير involvement للPDL حيصير necrotizing ulcerative periodontitis. يظهر هذا الشيء
عند الأشخاص اللي عندهم مشاكل مناعية immune compromised ومال nutrition وستريس، وممكن يكون واضح جدا عند الأشخاص اللي يعانون من ال HIV. من العوامل أيضا المساعدة بالستريس قلنا، والفيزيوفورم سبايروشيت بكتيريا كانت من الأشياء الأساسية المسببة لهذا النوع من النكروسيس. عندنا ال necrotizing ulcerative periodontitis قلنا يشبه ال necrotizing ulcerative gingivitis، ولكن الامتداد مال المرض حيكون ممتد إلى البون والبيريدونتال ليجامنت. لاحظوا هنا هذا من نقول attachment loss with bone loss، صاير عندي exposure بالروتس وصاير عندي bone loss واضح. طيب التريتمنت بلان، أنا هسه حقدر أبدي أخطط للتريتمنت بلان نسوي diagnosis و prognosis، يعني نفس تسلسل مال الكيس شيت مالكم. اوكي. The treatment plan is the blueprint for case management، يعني هي الخطة الأساس for the case management. It includes all the procedures required for the establishment and maintenance. ولهذا من أقول لكم حتى من امتحنا بالعيادة ذاك اليوم إنه لازم تكتبون آخر خطوة هي maintenance and follow up. مثل الشخص اللي عنده فد مشروع بناء، إذا ما يسوي له maintenance متابعة دورية ويحافظ على النتائج مالته، ما راح أتوقع ينجح على المدى البعيد. التريتمنت بلان involves كل شيء، هاي الديسيجنز كلها. هل أحتاج أني أسوي extraction بعض الأسنان لو أبقيها؟ هل هاي البوكيت أسويها أعالجها جراحيا لو غير جراحيا؟ أسوي occlusal correction لو ماكو داعي؟ أسوي implant لو ماكو داعي؟ فهاي الديسيجنز كلها تدخل ضمن الديسيجنز الأساسية اللي لازم تسويها بالتريتمنت بلان مالتك. الماستر بلان فور توتال تريتمنت، البرايمري جول هنا هي elimination of inflammation. تذكروا elimination of inflammation، يعني أنا إذا عندي inflammation وأكتف بعده ماكو تريتمنت بلان حتكون صحيحة وفعالة بهالوضع هذا. نجي على ال decision extracting or preserving a tooth. The treatment is directed to establishing and maintaining the health of the periodontium throughout the mouth rather than to special or particular effort to tighten loose teeth. أي إنه أني أنظر للصورة الأشمل الأعظم اللي حتكون من مصلحة المريض كأوفر أول بالأورال كافيتي. مرات هو حيعتز بسنين 3 يكونون موبايل ولا هم يقدر يقعد عليهم دنشر، ولا هم يقدر هو البيشنت ياكل عليهم، ولا aesthetically acceptable، فيفضل إنه طبيب الأسنان يوضح له ما منها فايدة بعد. فألجأ للإكستراكشن وين the tooth، هاي النقاط أيضا ركزوا عليها، is mobile and the function becomes painful. مرات البيشنت يقول إنه أنا حتى أخاف أعض على هاي الأسنان، فإذا حتى صارت الفانكشن بالنسبة إلى painful. It can cause acute abscess during therapy. أنا خلال العلاج ما أريد أي source of infection، مو عاد أعوف فد مصدر للي يصير يسوي لي abscess. There is no use for it in the overall treatment plan. يعني أي وحدة من هاي الأسباب أنا أقدر أعتمدها كخيار إنه أتخلص من التوث بالإكستراكشن. بينما أكو حالة أخرى التوث أيضا مهمة can be retained temporarily postponing the decision of extraction until after treatment. ليش؟ وحدة من الحالات الأخرى حتكون منطبقة عليه، يلا أي هاي الوضع ده يقول لك إنه أنت قررت على الإكستراكشن مالته بس أجله شوية، أجل الإكستراكشن لغرض معين. أحد هاي الأغراض هي it maintains posterior stops so the tooth can be removed after treatment when it is replaced by a prosthesis، ما يخليهم يصير بيهم drifting. It maintains posterior stops and may be functional after implant placement in adjacent areas when the implant is exposed. These teeth can be extracted. من أوصل مرحلة إنه أني خلاص حكمل التريتمنت مال الإمبلانت عود أسوي إكستراكشن لهالتوث هذا، بس أني أستفاد من عنده أيضا it maintains posterior stop وهي الإمبلانت. إذا anterior aesthetic area a tooth can be retained during the periodontal therapy and removed when the treatment is completed and permanent restorative procedure can be performed. مرات يقول لك مثلا إنه أنا شخص موظف، أنا شخص أتعامل ويا الناس، ما أقدر هسه أبقى فترة أنا فاقد سن، فمو سامعين أنتوا أكو immediate denture
أقدر أني أسوي consultation وأوصل إلى الحل اللي يساعده للمريض. Removal of hopeless teeth can also be performed during the periodontal surgery of neighboring teeth. ليش؟ لأنه this approach reduce the appointment for surgery in the same area. هاي شلون تجيك؟ يعني نفرض إنه أنا عندي periodontal surgery بالكناين وأريد أسوي extraction للسنترال واللاترال، يقول لك سويهم بنفس الوقت مع periodontal surgery حتى تختصر على المريض عدد مواعيد ويصير الهيلينج مال الاريا مرة واحدة وتخلص من عنده. إضافة إلى هذا مرات إحنا نقول للبيشنت أنت مو هاي المنطقة اللي اشتغلنا عليها تاكل عليها الفترة، فإذا إحنا ويا الإكستراكشن هو ما راح ياكل عليها ووراها فد أسبوعين 3 حنرجع نسوي البريدنتال سيرجري مالتنا هم نقول لها تاكل عليها، حتصير فترة مطولة جدا عليها خطية. فيفضل إذا ما كانت المنطقة جدا واسعة والهيلينج كاباسيتي عنده طبيعية نشتغلهم مرة واحدة ونختصر عليه. عندنا complex cases interdisciplinary consultation، يعني لازم متعددة كل اختصاصات طب الأسنان نقدر نسوي وياها consultation with other specialty necessary before a final plan. يعني مثلا مات إنه أنا أحتاج رأي البروستودونتست وأحتاج رأي الأورثودونتست، لأن تعرفون التراما from occlusion من الأوكلوجن يكون خاطئ، يعني ماكو بيودنشيوم حيتحمل هالموضوع هذا. فمو صحيح مثلا انه اني اصحح بون لوس بمنطقه معينه بريدنتال سيرجري وانا عندي تراماتيك اوكلوجن وعندي باثولوجيكال اوكلوجن، معناتها اني بس دا اعرض البيشنت لكلفه اضافيه من ناحيه الهيلينج اللي عليه ومن ناحيه الكلفه الماديه اللي عليه واللي هي ما لها داعي. لازم أكون إنه أنا أعرف هل الموضوع هذا أأجله إلى ما بعد الأورثودونتيك تريتمنت مثلا أو لا. فعندنا considerations of occlusal relationship and is the occlusal adjustment necessary or not. عندنا systemic condition should be evaluated. وعندنا supportive periodontal care consists of instruction oral hygiene and checkup at regular intervals. مرات قد ما أنت تأكد على البيشنت مالتك، هسه أنتوا قسم عندكم تعاملوا ويا مريض ورا أسبوع أسبوعين بس إنه أنت تسوي له فولو أب، فأنت تقول أنا خلاص يعني أنا انطيته وعلمته الانستركشن وانطيته كل المعلومات وهناك ويرجع هو نفس الشيء انفليمد. فولهذا نأكد على مسألة إعادة الانستركشن والموتيفيشن ونسوي المينتنس عمود نحافظ على النتائج الحلوة اللي حصلناها. الفيزز أوف بريدنتال ثيرابي هي الأساسية 3، ولكن هاي التفاصيل هي أصبحت هسه مطروقة أكثر بالكتب. عندك البريليمينري فيز اللي أنا أتخلص مثلا من كل حالة طارئة عنده بالأسنان، مثلا عنده باس، عنده أبسس، عنده توث، عنده بيفد أبري أبيكال ليجن وبعده أكتف، هاي أخلصها بالبريليمينري فيز. عندنا الفيز 1 الثيرابي هي النون سيرجيكال فيز اللي تشتغلوها انتو هسه، تسوون السكيلينج وتسوون كل الريموفال مال الكالكولاس والبلاك. عندنا الفيز الثانية اللي هي سيرجيكال فيز، وعندنا الثالثة الريستوراتيف فيز، وعندنا الرابعة المينتننس فيز. البريليمينري قلنا انه احنا نسوي بيها مثلا اذا عندي فد امرجنسي، اذا عندي ابسس، عندي باس بالمنطقة، عندي بري ابيكال ليجن واضح. النون سيرجيكال فيز هاي مهمات تحفظون ايد بكل فيز تعرفون ايش تسوون انتو. بالنون سيرجيكال فيز نسوي بلاك كنترول وبيشنت اديوكيشن، صح احنا هاي مو نسويها ويا البيشنت، تسووها ويا كل عيادة. الدايت كنترول مثلا ذا بيشنت عندهم رامبنت كاريز، لأنه هو الكاريز بحد ذاته هو بلاك ريتنتيف فاكتور. removal of calculus root planing، correction of restorations، لأنه احنا قلنا الأوفرهانج restoration أو البروستاتيك فاكتور إذا كان يسوي irritation المنطقة حيكون يعني فد negative فاكتور بتريتمنت بلان. excavation of caries and restoration، هاي الحالة طبعا هواية احنا نحكيها ويا المرضى انه لازم تحشي اسنانك على هالجهة. تشوفون مرات المريض عنده منطقة بها كالكولاس اكثر من غيرها، من اروح ابا اشوف انه عنده بالمنطقة ذيك اللي بيها كالكولاس هواية كافيتيز، لأنه الإنسان من أكو منطقة يتفاداها ما يأكل عليها يتكون بها كالكولاس أكثر، فكالكولاس وبلاك أكثر يعني التهاب أكثر، فحتكون يزود هو من الالتهاب اللي عنده من أكو منطقة معينة ما راح يأكل عليها. فأني أحتاج أيضا إنه أوجهه أقول له لازم تسوي حشوات لهاي الأسنان على مود تقدر تاكل على الجهتين بصورة متساوية. عندكم أنتي ميكروبيال ثيرابي، عندكم الأوكلوجال ثيرابي، عندنا قلنا الماينر أورثودونتيك موفمنت ممكن تصير بهالمرحلة هذه، مثلا عمود أطلع توث من منطقة unfavorable،
و provisional splinting and prosthesis. مرات نسوي splinting ببعض الأسنان اللي بيها mobility، يعني شلون التجبيرة مال الرجل من تنكسر أو غيرها، إنه بس القصر من عندها حتى لا أخليهم يصيرون يتحركون أكثر. ومرات يصير الموضوع permanent بالنسبة لهم. evaluation of the response to non-surgical therapy، أنا حتى أشوف هاي non-surgical therapy نجحت لو ما نجحت، شلون أسوي لها evaluation؟ بالانديسيز اللي تستخدموها انتو بالعيادة. أسوي pocket depth و gingival inflammation من خلال gingival index انتو دا تسووا. البلاك والكالكولس أنا شلون دا أقدرهم؟ من خلال البلاك index، والpocket depth أنا دا أقيسه من بعد الفيزت الثانية. فهو هذا الطريقة اللي يسوون بها re-evaluation للمرحلة العلاجية اللي انتو اشتغلتوها نجحت أو لا. بالسيرجيكال فيز ممكن حتى طبعا احنا حاطين اندودونتيك ثيرابي، مرات الابيسكتومي قاموا يدخلوا ضمن هالمرحلة هذه. البيريودنتال ثيرابي كل انواع البيريودنتال سيرجريز، وحتى من ضمنها البليسمنت اوف امبلانتس صارت موجودة ومعتمدة كستاندرد. الريستوراتيف فيز تحط الفاينل ريستوريشنز. من اشتغلت امبلانت معناته انه اني احط الفاينل ريستوريشن واشوفه، لانه الامبلانت مو النجاح فقط بالاوسيو انتجريشن، ولكن تشوف انه الفاينل بروستيسيس يكون فعال ويكون فانكشنال وما يكون باي بلاك ريتنشن. المينتيننس فيز، المرحله المينتيننس اللي نحافظ على النتائج اللي حصلناها. periodic rechecking، يعني نسوي تشيكينج دوري، مراجعات دورية بس للتشيكينج. زين، نشيك بيها البلاك وكالكولاس من خلال البلاك اندكس، الجنجيفال كونديشن، هل صار عندي inflammation أو pockets or not، الأوكلوجن صحيح أو لا، هل أكو tooth mobility صارت عندي أو تقدمت عن السابق، أو any other pathological changes صارت عندي. ولهذا أنتم إن شاء الله بعدين حتى بعد التخرج ترى كل patient لازم أنت عندك ريكورد عنه، من رجع لك من راح، حتى لو كنت تشتغل أنت as a general practitioner مو أخصائي بريو أو أخصائي إندو أو غيرها، بس لازم أنت ما راح تتذكر كل معلومات المريض اللي يروح ويرجع عليك، قد يرجع لك المريض ورا سنة، فارجع انت يكون عندك ريكورد له، معلوماته تكون ثابته ومسجله حتى تعرف شلون تتعامل وياه. ومن ضمنها كتبوا ملاحظات، كتبوا انه كان عنده موبيليتي، كان عنده بوكيت بمنطقه معينه، شفت عنده تراما فروم اوكلوجن، مثلا حاولت على اورثودونتيك تريتمنت. ترى مرات نفس البيشنت هو ما راح يعرف يقول لك انه والله انا كان عندي تراما فروم اوكلوجن، لا، هاي المعلومات لازم يكون مسجله عند الطبيب. ولازم explaining the treatment plan to the patient، يعني أنا من أتصرف ومن إجاك عنده ألم منطقة معينة، أو مثلا إجاك هو بالعكس ما عنده ألم وأنت تقول له أنت تحتاج تقلع أو تحتاج تسوي إندو وغيرها، لازم يكون أكو communication between الدنتست وبتوين البيشنت. وأكو هواية شغلات خاصة البريو ما راح يكون الألم بيه جدا سيفير، فالبيشنت ما يستوعب كل الأمور اللي هو يحتاجها على مود يصير له تريتمنت، لأنه بعض المرضى they seek treatment based on pain only، يعني يريدون التريتمنت أو يروحون طبيب الأسنان بس من يصير الألم كلش قوي. فحتى نحصل تريتمنت بلان صحيحة لازم نشرح للمريض ليش إحنا ناخذ هالقرارات هذه، و present the entire treatment plan as a unit، لأنه هاي التريتمنت، هاي البلان، الخطة مالتي هي وحدة متكاملة حتى نقدر نحصل لك ال end result مالتنا. and explaining that doing nothing or holding on to hopeless teeth as long as possible is inadvisable. لازم تشرح للمريض انه اذا يقول لك عوف الوضع كما هو، او انه يريد يحتفظ باسنان هي hopeless، هذه تقول له against my medical advice، يعني الرأي الطبي والصحي بالنسبة لك أنا ما أوافق على هيج decision، وتشرح له حتى يقدر يغير قراره بالاتجاه الصحيح، لأنه البريودنتال disease is a microbial infection and can cause important risk factor for severe systemic or life-threatening diseases. يعني ترى احنا من واحد يبقى فترات جدا طويلة عنده periodontitis وملتهبة واكو احتمال للبس وغيرها، هاي risk factor يصير ممكن stroke، cardiovascular disease، pulmonary disease، حتى diabetes. It is not feasible to place restoration. feasible يعني مو سهل، غير قادر على تطبيقه. to place restoration or a bridge on teeth with untreated periodontal disease، يعني هو عنده teeth with mobility ويد فوقها بريدج، وباكر عقب البريدج يصير بيه مشاكل ويقول لك انت ليش البريدج مالتك صار بيه مشاكل. اي مو احنا لازم نشوف التريتمنت بلان اوفر اول.
And failure to eliminate the periodontal disease not only results in the loss of teeth already involved but also shortens the lifespan of other teeth. يعني أني من أجزز أسنان معينة أو بها mobility، الأوكلوجال لود حيصير على الأسنان اللي بعدها ما بها mobility، فايش تتوقعون حيصير؟ حتتأذى. انتو شوفوا الأشخاص اللي مأجززين الأسنان البوستيريور ويعتمدون بس على الانتيريور بسرعة تبدي يصير بيها periodontal destruction. اوكي، الاوكلوجال لود ما راح يكون متوزع بطريقة صحيحة. إضافة لهذا اكو عامل آخر دخل، انه يقول لك حتى وإن كان البيشنت مسوي اكستراكشن للتوث اللي هو periodontal كان مريض، يعني كان هذا التوث بيه periodontitis وسوى له اكستراكشن ويريد يروح يسوي implant، ممكن يأثر، لأنه نوع من البكتيريا اللي تسبب البيريودونتايتس ممكن تبقى عايشة بالسوفت تيشوز فترات طويلة، فممكن أيضا تهاجم لك الإمبلانت في المستقبل. I hope إنه شرحنا المعلومات المهمة بهاي المحاضرة، وإن شاء الله إذا محتاجين أي أسئلة أو discussion بيها نكون موجودين ونتعاون على شرحها. ودمتم سالمين.